Donc ها حنا الاخوان دابا في الدخلة ديال l'hôtel Pestana CR7. دابا شوية غادي نشوفوا les chambres ونشوفوا من الداخل كي داير. بقاو معنا. Donc وصلنا الاخوان دابا la chambre ديالنا، غادي نكتشفوها. Donc ندخل par carte، بسم الله. Donc هنا اول حاجة عندنا هاد la kitchenette، voilà les gestes de bienvenue، les capsules de café، les tasses، داكشي كامل، micro-ondes. هنايا شنو كاين؟ Un mini-bar. نزيدو نشوفو شنو كاين في هاد la chambre. Donc هنا les placards، les peignoirs، ال coffre-fort، bien équipé. نزيدو دابا نكتشفو نشوفو les lits. Donc هادي c'est une chambre double، donc فيها هنايا deux lits séparés. تبارك الله ما شاء الله، رائعة هاد la chambre الصراحة. Donc هنايا عندنا un espace اللي نقدرو نخدمو فيه، un espace de travail، la télé ليسا. هنايا هاد le tableau ديال مراكش، top. ودابا نشوفو ال vue اللي عندنا في هاد la chambre. تبارك الله ما شاء الله، هنا عندنا ال vue على ال M Avenue. Donc M Avenue الاخوان هو الشارع اللي كاين فيه هاد l'hôtel هذا، وكاين فيه un autre hôtel، وكاينين des magasins، des commerces. Donc voilà، هذه هي la chambre. نمشيو دابا نشوفو la salle de bain. نكتشفوها، الصراحة زوينة بزاف. عندنا هنايا douche à l'italienne. المهم هنايا عندنا savon، shampoing، داكشي كامل اللي غادي يحتاجو الواحد. Plus هنايا عندنا les savons، Kleenex. Bon، c'est une chambre صراحة bien équipée وفي M Avenue. هنايا راه c'est un quartier اللي صراحة قريب لكل شيء ومن احسن المواقع في مراكش. Donc voilà الاخوان، هذه هي la chambre، شفتوها معنا، وريتكم كاع les espaces اللي كاينين. بالنسبة للثمن غادي نخليكم تدخلوا ال Booking وتقلبوا تشوفوا la période اللي نتوما باغيين تريزيرفيو فيها باش تعرفوا ال prix. هنا في هاد la période هادي الثمن كيتراوح ما بين 1600 درهم حتى ل 2000 درهم. في بعض الاحيان كيقدر يكون قل، في بعض الاحيان كيقدر يكون كثر. Donc الثمن ديما قلبوا في Booking، تما فين غادي تلقاو ال prix على حسب la période اللي تبغيو. Donc قولوا لي بعدا في les commentaires كي جاتكم هاد la chambre هادي، وان شاء الله من بعد غادي نمشيو نشوفوا les autres espaces اللي كاينين في l'hôtel، la piscine، la salle de sport وداكشي كامل. هذا هو ال rooftop الاخوان، piscine ناضي. Donc دابا الاخوان غادي نهبطوا la salle de sport. Donc هنايا عندهم لتحت كاين سبا، حمام و la salle. غادي نشوفوا احسن suite كاينه في l'hôtel CR7. بقاو معايا تشوفوا la visite ديالها. Donc بسم الله ما شاء الله، هذه une suite اللي رائعه. حتى هي هنايا عندنا ال kitchenette، عندنا هنا un espace salon ماشي بحال la chambre اللي كنا فيها tout à l'heure. Donc هنا l'avantage هو كنشوفو هاد la vue على M Avenue. ونمشيو دابا نشوفو la chambre. تبارك الله ما شاء الله، le lit vraiment كبير، décoration زوينة بزاف. عندنا هنايا la télé، وحتى la chambre عندها هاد الاطلاله الرائعة على M Avenue. اش بان لكم في هاد la suite الاخوان؟ هنا عندنا la salle de bain avec la douche à l'italienne. صراحة واعرة، انا عجبتني هاد la suite بزاف. خليو ليا في ال commentaire الراي ديالكم. سالت الحفلة واقيلا ياك؟ وصلنا للنهاية ديال هاد la vidéo. نرجعوا لديورنا. غادي نرجعوا لديورنا في كازا. ما سخيناش والله ما سخينا. صراحة مراكش مدينة واعره، تلاقينا مع ابطال في العقار، غادي يجيو des vidéos ان شاء الله في الايام القادمة. وكي جاتك نتايا بعدا مراكش؟ انا مراكش كنجي ليها المرة الثانية، صراحة مدينة غزاله، يلاه تسركلت فيها مزيان. اوتيل مخير، Top. اوتيل ناضي يستاهل، كلشي ناضي top. انا بالنسبة لي 10 على 10. Top. حتى انا صراحة l'hôtel غادي نعطيه 10 على 10، لحقاش ال personnel كان واعر. واعر. Vraiment ال personnel ظرافات، ال service كان هو هذاك، ال service client، les chambres نقيين ومقادين مزيان، design واعر. L'emplacement ديال l'hôtel حتى هو مهم بزاف، M Avenue، يعني كتخرج على رجليك كتلقى كلشي حداك ما كتقنطش. حاجة اخرى اللي كانت مزيانه هي الماكلة، الماكلة كانت vraiment زوينة. الثمن الاخوان راه كيتغير على حسب الوقت اللي نتوما بغيتو تريزيرفيو فيه، فاحسن حاجة غادي ديروا هي تقلبوا في Booking. صراحة في هاد la période هادي اللي هي البديه ديال مارس، الثمن كيتراوح ما بين 1600 درهم حتى ل 2000 ولا 2500 درهم على حسب النهار، واش وسط السيمانة ولا ال week-end. يعني الثمن vraiment كيتغير، ما نقدرش نقول لكم ثمن واحد. بالنسبة للناس اللي مهتمين مثلا بهذا l'hôtel هذا، l'astuce هي تريزيرفي à l'avance. بحال دابا الاثمنه دابا الا كنتي باغي تريزيرفي في الصيف فالثمن راه هابط، ولكن الا وصل juin juillet وانت عاد بغيتي تريزيرفي فراه باينة الثمن غادي يكون طالع بزاف. Donc انا هاد القضية راه البارح قلبت لقيت الاثمنه في الصيف مناسبين. Donc الا كنتم مهتمين بمراكش باغيين تسافروا من الاحسن تريزيرفيو à l'avance، راه الاثمنه كيكونوا مزيانين. وتابعونا ان شاء الله في les vlogs اللي جايين، غادي يكونوا ابطال ديال العقار في مراكش، وغادي نبارطاجيو معكم شحال من حاجة اللي غتقدر تفيدكم وتفيدنا حتى حنايا، لحقاش حتى حنايا كنتعلموا في هاد les expériences، كنمشيو نتلاقاو مع ناس حتى هما كيعاودوا لينا الخدمة ديالهم كي دايرة، les expériences ديالهم. فصراحة هاد l'expérience les vlogs دازت واعرة صراحة، دازت واعرة. ال expérience ديال CR7 دازت ناضيه، وال expérience ديال مراكش كاملة في la visite ديالنا للدراري ديال Airbnb. Oui بقاو معنا في les vidéos اللي جايين، Oui غيشوفوا كلشي في الدراري ديال Airbnb اللي في مراكش تبارك الله عليهم، vraiment خدامين مزيان، والله يسهل على الجميع. اي واحد كيخدم من قلبه وكيعرف كيفاش يخدم و vraiment عنده داك النية ديال الاستمرارية وكيستمر وكيبقى خدام، راه كيوصل لشي حوايج زوينين. هادشي اللي كاين. بالنسبة لواحد القضية الاخوان، عبد المغيث خدام في ال e-commerce، واحد من ابطال ال digital. الا كنتو باغيين تشوفوا vlog معاه خليوها ليا في لا ال commentaire. ما كاين والو في هادشي اخي. لا صاحبي بارطاجي مع الدراري، ترى ما كاين لا خدمة لا عطيهم والو. الطريقة. l'e-commerce في المغرب راه مات اصاحبي. لا، لا. الهضرة ديال الناس هو والناس كتقول e-commerce راه مات، ولكن انا شفت les résultats، شفت l'écran، شفت ال PC. Donc الا كنتم مهتمين بهذا ال domaine حتى هو خليوها في سير ال commentaire. بركة ما طلع على ونشوف. الناس اصاحبي. يلا. لا صافي شوف avec plaisir، الا كانوا مهتمين يخليو لي commentaire هنايا، نديرو شي فيديو يكون قصير ياك. صافي. ندويو فيه، نقول لهم الراي ديالي في l'e-commerce في المغرب، واش خدام ولا ما خدامش. احنا في l'expérience ديالنا راه خدام وفيه ما يدار، mais الا كنتو باغيين ندويو فيه اكثر قولوا لسيمو في les commentaires، ان شاء الله why not. Voilà الاخوان، تهلاو في راسكم، الى فيديو قادمة ان شاء الله. الله يسير. سلامه.